السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم واحد السيجار بالشوكولاته. غنحتاجو فيه رابعه ديال الزبده، انا استعملت ديال ال boîte. غنحتاجو كاس ونص ديال السكر سنيده، قبيصه ديال الملحة، ثلاثة البيضات، كاس ديال الزيت والدقيق على حسب الخليط، و sachet ديال ال vanille. غناخذوا الزبدة مع السنيده مع ال vanille، غنخلطوهم مزيان، غنضيفوا لهم الزيت، البيض والدقيق بشوية بشوية على حسب الخليط حتى نحصلوا ليه على هذا الشكل. من بعد غادي ناخذوا حرابل هكا على شكل طولي، غادي نديروهم رقاق ونقطعوهم بالموس نفس القياس، يعني القياس اللي درنا نعبروا به ونبقاو نقطعوه على هذا الشكل ونديروهم في لاطه اللي غادي تدخل الفرن. من بعد ما ندخلهم الفران ويطيبوا لينا على هذا الشكل، غنكونوا وجدنا الشوكولاط اسود ذوبناه في bain-marie وغادي نديروهم فيه، نغطسوهم ونخرج نحيدوهم. من بعد نديروا عليهم واحد الخطوط بشوكولاط ابيض اللي كنكونوا درناه في واحد ال sachet، وكنبقاو نديروا خطوط على هذا الشكل. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم، راه كتجي زوينة ولذيذه واقتصادية وبالصحه والراحة.